خير النساء البرة التقية، خير النساء البرة التقية، ذات الصلاح العفة الحية، قد حافظت على الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس، تتلو كتاب ربها لتهجره، ذاكرة لربها تستغفره، قد جعلت وقرن نصب عينها أمينة وافية بدينها، تجتنب الأسفار دون محرم لأنه في شرعنا محرم، ما صافحت لأجنبي منها ولا اختلت بأجنبي عنها، إن نطقت لحاجة لم تخضعي في قولها وصوتها لم ترفعي، حافظة لفرجها وللبصر أجمل وصفها الحياء والخفر، إن خرجت تخرج بالحجاب بشرطه المشروط في الكتاب، لم يبد منها إن بدا شيء سوى عيونها لكي بها الدرب ترى، ما حسرت عن ساعد أو ساق لتزحم الرجال في الأسواق، مشانها السفور والتبرج ولا تمس العطر حين تخرج، قد حذرت من اللباس العاري لأنه لباس أهل النار، منه قصير ضيق شفاف فكلها من لبسها تخاف.